بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، وأنت المعد لكل يا ما يتوقع، يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليها المشتكى والمفزع، يا من خزائن وجوده في قول كن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، ولئن رددت فأي باب نقرع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري يدفع. ومن الذي يدعو واهتف باسمه، إن كان فضلك عن بيدك يمنع. حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، الفضل آدم والمواهب أوسع. ثم الصلاة على النبي وآله خير الأنام، من به نتشفع. قصدت باب الرجاء والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد. وقلت يا ملي في كل نائبة، ومن علي لكشف الضر يعتمد. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي على حملها صبر ولا جلد. فقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك، يا خير من مدت إليه يد. فلا تردنها يا ربي خائبة، وبحر جودك يروي كل من يرد. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج، واغلق ذا الضيق وشدته، وافتح ما سد من الفرج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج، يا من عوضت اللطف عاداتك باللطف البهج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. يا سيدنا يا خالقنا قد ضاق الحبل على الودج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. مولاي أتيتك منكسرا ولغيرك شوقي لم يهج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. وحسرة قلبي إن لم تمح خطايا الذنب من الدرج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. والأنفس أنست في حرجي، وبيدك تفريج الحرج. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. الفاتحة. مالك يوم الدين. جزاك الله خير.